السلام عليكم. دونك غادي نكملوا الكور ديالنا ديال البوتونسيال الكتروستاتيك. غنشوفوا اول اكزرسيس. دونك في هذا الاكزرسيس شنو هو؟ دونك الهدف من هذا الاكزرسيس هو غنحسبوا البوتونسيال الكتروستاتيك، وفي نفس الوقت راه نقدروا نلقاو ابارتير. دونك الهدف ديالنا في الكالكول ديال البوتونسيال، كالكول دي بوتونسيال، راه ممكن دو ميثود اللي كاينين، soit calcul direct بهذيك لا فورمول اللي ديمونطريناها في الكور، او لا calcul à partir من l'expression de E. دونك يا اما غنحسبوا ديريكت البوتونسيال، او لا غنستنتج هذاك البوتونسيال à partir من l'expression ديال E. يعني غنحسب لو شون الكتروستاتيك هو الاول سواء بلا ميثود ديريكت سواء تيوريم دو غوس، وعاد غنستنتج البوتونسيال الكتروستاتيك، او لا نقدر نحسب البوتونسيال الكتروستاتيك ديريكت. الا حسبت البوتونسيال الكتروستاتيك ديريكت راه نقدر نستنتج من البوتونسيال الكتروستاتيك لو شون الكتروستاتيك. هو هذا الاكزرسيس اللي عندنا. دونك في هذا الاكزرسيس عندنا واحد الانو ولا واحد سبير دو غايون غرانتير، ها هي الغايون ديالنا غرانتير مشارجي واحد دونسيتي لينييك يونيفورمون شارجي. يعني هنايا كاينين لي شارج يونيفورم، لينييك كتعني ان لامدا كونستونت اللي هي دي دو كيو سور دي دو ال. قال لك كالكولي لو بوتونسيال كري بار اش، هاد الانو ولا هاد السبير اش اون ان بوان ان، ها هي اللي كاينه في لاكس ديالو اللي كتبعد واحد لا ديستونس زد، ياك ولا لا؟ او اون ديدوير لو شون الكتروستاتيك. الناس اللي متابعين معنا لي فيديو راه ديجا درنا لو شون الكتروستاتيك ديال واحد سبير سيركولير. غتدخل لي فيديو غتلقى كيفاش حسبناه ديريكت. مي دابا ما بغيناش نحسبوا لو شون ديريكت، بغينا نجبدوه من ليكسبرسيون ديال البوتونسيال. دونك على بركه الله نبداو هذا الاكزرسيس. دونك كيفاش شنو هي ليكسبرسيون اللي كنعرفوا ديال البوتونسيال اللي ديمونطرينا عليه؟ دونك قلنا لو بوتونسيال هو 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 كيو سور اش ار. هذا البوتونسيال ديال واحد لا شارج بونكتييل. دونك الا كانت عندنا واحد لا ديستريبيسيون كونتيني غناخذوا هنا كاين واحد لا ديستريبيسيون كونتيني. دونك غادي ناخذ واحد شويه من دي دو ال. دونك هاد دي دو ال اليمون دو لونغور دي دو ال راه فيه واحد لا شارج دي دو كيو، يعني بحال غنعتبرها واحد بوان بي، يعني بحال غنعتبر انها بونكتييل. ولكن البوتونسيال اللي غتكريي هنايا راه ماشي هو هاد لا ديستانس غنسميوه بوتيتار، ماشي هو البوتونسيال كامل، لا غتكريي غير واحد دي دو في، يعني واحد البوتونسيال اليمونتير. وهنا غتولي عندنا واحد دو كيو. الا بغينا البوتونسيال كامل غنانتيغري، ياك ولا لا؟ دونك غادي ناخذ واحد سوا واحد ليليمون دو لونغور، واحد الاليمون ان اليمون اش دو لونغور اللي هو دي دو ال اللي فيه واحد لا شارج، دي دو كيو. دونك هاد ليليمون دو لونغور اش غيكري ليا؟ واحد اش البوتونسيال دي دو في اللي هي 1 sur 4 بي إبسيلون 0 دي دو كيو سور اش لا ديستونس اللي كتبعد ار، ياك ولا لا؟ دونك هاد دي دو كيو شناهي؟ دي دو كيو راه هي اش افيك دي دو كيو راه هي لامدا دي دو ال. دونك 1 sur 4 بي إبسيلون 0 فوا اش لامدا دي دو ال سور ار. دونك انا عندي ديستريبيسيون لينيك، يعني يكون عندي انتيغرال سامبل. دونك هاد ار هاد البوان بي اش كدير؟ كدور في هاد السبير كامله. دونك كتمشي هنا. دونك عندنا كتفاري، ياك ولا لا؟ ولكن لا ديستونس ار راه غتبقى ثابته ما تتبدلش. دونك خذ واحد الدائره بركا، هو البرانسيب اللي شفتو التمرين ديال لو شون راه كتشرح في هادشي. باش تصايب دائره بحال هكا راه خاص هاد لا ديستونس بركا، هاد لا ديستونس بوتيتار ما تتبدلش. هنا كانت عاوتاني كيف كنا كنخدموا بلو شون كنسميو واحد لونغ الفا، هنا ما محتاجينش هذيك لونغ الفا. دونك هنا ما تيتبدلش لينا هاد لا ديستونس ار. دونك ار راه بوتيتار كونستونت ولاندا يونيفورم. كان ممكن يعطيونا لاندا اون فونكسيون ديال شي بارامتر، اون فونكسيون ديال باش يصعبوها شويه، مي هنا عطاونا لاندا يونيفورم. دونك لاندا راه كونستونت، يعني شكون هو الفاريابل ديالنا؟ هو دي دو ال. دونك دي دو في شناهي؟ هي 1 sur 4 بي إبسيلون 0 ياك بوتيتار لاندا. شنو هي دي دو ال؟ هي ليليمون دو لونغور. واحد شويه شنو هو دي دو ال؟ حنا كنعرفوا انه الا كان عندنا واحد القوس هاد لونغل هي دي دو تيتا،
هذا هو دي دو ال، هو القوس اللي كيكون هنايا. دونك اشنا هو؟ راه بحال بغيتي تقول اش طونجون تيتا هو تيتا، دونك دي دو تيتا شنو هي؟ هذه ار هي دي دو ال سور غران ار. دونك اشنا هي؟ حنا راه كنكونوا عارفين ولا كنكتبوها ديريكت، دي دو ال راه هي غران ار، هي لا ديستونس هذه فوا دي دو تيتا. دونك شكون هو الفاريابل اللي عندنا؟ غران ار كونستانت، بوتيت ار كونستانت، لامدا كونستانت. دونك الفاريابل اللي عندي هو تيتا. غندير دائره، غادي ندور. دونك اش غنمشيو نديرو؟ غادي نقولوا لهم انه البوتونسيال ديالنا في هو اش؟ هو الانتيغرال 1 sur 4 بي، نقدر نسميها لامدا ار 4 بي اكسيلون 0 ياك بوتي ار تا هو حيت كونستونت الانتيغرال ديال اش؟ ديال دي دو تيتا. مناش غتفاري عندنا تيتا من 0 حتى لاش؟ حتى 2 بي. دونك غتعطينا هي 2 بي lambda grand R sur 4 pi epsilon 0 fois 2 pi. غنمشي ندير مع هذا تبقى لنا 2 epsilon 0 نسينا واحد بوتي تاع هنايا. دونك لو بوتونسيال ديال هاد البوان هادي ام، بوتونسيال ديال البوان ام هو اش؟ هو لامدا ار سور 2 بي. غنمشي غتبقى 2 epsilon 0 fois 1 sur بوتي ار. ولكن هاد بوتي ار ماشي دوني ديال اش؟ ديال ليكزيرسيس. في ليكزيرسيس اش كيعطينا؟ عندي هاد الغاية ار وعندي زد، هاي راه قائم الزاوية. دونك هاي هنا هذا هو او، هادي هي البوان ام، هاد لا ديستونس زد، هنايا هي البوان بي، من هنا حتى لهنا غون ار، راه قائم الزاوية حيت هاد لاكس راه هو لاكس ديال اش؟ ديال السفير، راه هو العمودي عليها، هو لاكس السيميتري ديالها. دونك هادي هي بوتي ار. دونك بوتي ار شنو هي؟ او كاري كتساوي زد او كاري ياك؟ Z au carré plus grand R au carré. Donc ce qui implique, un petit r au carré, c'est le grand R au carré plus Z au carré. Il y a une petite r, il y a la racine du grand R au carré plus Z au carré. Donc là, on remplace le potentiel électrostatique qui c'est lambda R sur 2 epsilon 0 fois 1 sur la racine de R au carré plus Z au carré. Le potentiel électrostatique dépend فقط variable واحد شكون هو Z. يعني إلا بدلتي البوان M، إلا بدلتي لا بوزيسيون ديالها شنو كيعني؟ بدلتي لا ديستانس اش Z. دونك لو شون ديبون فقط بلا ديستانس ديال هذيك البوان M اللي هي Z. دونك عفوا البوتونسيال. دونك نقدروا من هذه لا كيسيون 2 ها هي القيمه البوتونسيال. لاحظوا ان البوتونسيال سهل في الحساب شويه من لو شون électrostatique. Donc في لو كا بغينا ليكسبرسيون ديال لو شون électrostatique. شنو هي لا فورميل اللي عندنا؟ شنو كنقول؟ انه لو شون او هو اش؟ هو موان لو غراديون ديال اش؟ دو في. يعني وحنا شرحنا لو غراديون قلنا هو اش؟ راه هو لا ديريفي ديال اش؟ ديال الفيرور، هو لا ديريفي سويفون لي ديريكسيون. هنا عندنا الجيومتري كيفاش دايره؟ كي فاريابل واحد. حنا راه ديجا الا شفتو ليكزيرسيس ولا لا فيديو اللي حسبنا لو شون ديال السبير، راه ديجا عندنا بوغ ريزون سيميتري لو شون راه غيكون عندنا اش؟ راه هضرنا على هادشي. دونك هو او زد اون فونكسيون دو غيمشي مع كا. لو شون راه ديبون فقط زد وغادي سويفون كا بوغ ريزون سيميتري كيلكو سوا لو بوان بينا. هذا راه اكس دو سيميتري. دونك لو شون توتال وحده غتجيب لنا وحده غتجيب لنا، غنجمعو غنلقاو ديما لو شون توتال غادي مع اللي تيهمنا هنايا هو انه هذا اش؟ هذا راه فاريابل. لي فاريابل ديالنا هو عندنا ان سول فاريابل ديال اش؟ ديال لو شون. اوتوماتيكمون راه البوتونسيال راه شوف فاريابل واحد. دونك الا بغينا نديريفيو هذه الغاديون راه هو راه ديريفي. دونك شنو غتكون؟ راه غيكون اش؟ راه غير فاريابل هو زد. يعني ما كاينينش اش؟ لي فاريابل تيتا او لا في او لا اكس و ايكغيك، كاين فاريابل واحد. دونك بحال غنقولوا انه هو اش؟ البوتونسيال هو لا ديريفي ديال البوتونسيال بارابور اش؟ ازد. علاش؟ حيت الفاريابل اللي كاين في البوتونسيال هو زد. من بعد حنا غنشوفوا في لا جيومتري سفيريك و سيلندريك. دونك هي دي دو في سور الفاريابل ديالنا زد سويفون اش؟ سويفون كا. حنا عارفين انه لو شون غادي مع كيديبون فقط زد وغادي مع. دونك هنا هاد لا ديريفي بارسيال راه نقدر نديرها ديريفي كامله. حيت علاش؟ حيت عندنا غير ان سول فاريابل اللي هو زد. دونك الا ديريفيت ليكسبرسيون ديال اش؟
ديال البوتونسيال اوتوماتيكمون شنو غنلقى ليكسبرسيون ديال لو شون. دونك لو شون الا بغينا غير موديل ما بغيناش الفيكتور دونك غنديرو غير موديل هو اش هو موان دي دو في سور دي دو زد. كنعاود الفاريابل ديالنا هو ديما رد بال ملي تكون عندك ليكسبرسيون ديال البوتونسيال شكون هو داك الفاريابل. هذيك ديما في ليزيكزيرسيس ديال البريمير اني غيكون عندنا فاريابل واحد ما نحطوش لنا هذا الغراديون في دو فاريابل حيت في لي جيومتري سفيريك ولا سينادريك راه الغراديون ماشي هو دي دو في بحال كيف درتها في الكود كارتيزيان. حنا غنشوفو من بعد ديما غيكون عندك ان سول فاريابل. دونك شنو قلنا هو لا ديريفي ديال هذه ساهله عندي واحد لا فونكسيون موان هذه لا ديريفي ديال هذا كونستونت لامدا ار سور اش سور 2 ايبسيلون زيرو باش تقدر تمشي للكويون ديالك وديريفي وعاد تجي تحط لنا الفورميل. دونك شنو هي الديريفي ديال واحد على اف هي هذه البريم. حنا نديروها بالماتش ديال زيكسبرسيون ديال الماتش عندنا ها هي البريم بحال هكا ياك واحد على اف هي موان اف بريم. هذه الموان مع الموان هي بلوس ياك ولا لا على هذه او كاري اللي هي ار او كاري بلوس زد او كاري ياك هي موان اف بريم على اف او كاري. او كاري مشات لينا مع الراسين. دونك مابقيناش محتاجين هاد الشيما. شنو غنمشيو نديرو دابا شنو هي لا ديريفي ديال جذر اف. دونك لو شون الكتروستاتيك هو اش هو لامدا ار سور 2 ايبسيلون زيرو. دونك شنو هو هذا على ار او كاري بلوس زد او كاري. شنو هي الديريفي ديال هذه هي 2 زد جذر ديال شي حاجه هي هذه بريم. هذه بريم زيرو وهذه هي 2 زد على 2 راسين ديال اش دو اف اللي هي ار او كاري بلوس زد او كاري. شنو هما لي غولاسيون اللي درنا واحد على جذر اف هذه البريم ديالها. دونك هي اش هي جذر اف بريم على اف جذر او كاري هي اف. هذه شنو هي موان هنايا هذه شنو هي موان اف بريم على جوج جذر اف على هذيك اف. هما هادو اللي خدمنا بهم في الكالكول ديريكت. راه ديما كيكون عندنا لا ديريفي ديما غيكون عندنا لي زانتيغرال. دونك هنا شي جوج مع جوج اش غيبقاو لو شون هو لامدا فوا ار سور 2 ايبسيلون زيرو زد على اش. هذه اس واحد على جوج وهذه اس جوج اس جوج على جوج اللي هي واحد. دونك غتكون 3 على جوج هي ار او كاري بلوس زد او كاري على بوسونس 3 2. الا رجعتو لا فيديو وراه غدا مع الا رجعتو لا فيديو ديال الكالكول ديريكت رجعوا الفيديو راه ديجا درناه ديال ستير غتلاحظوا انها غتخرج لينا نفس الفورميل. وراه فاش كنت كنخرج راه لاحظتوا ما يمكن نسينا واحد الار ما اختزلناش بواحد ار او بواحد زد ردوا معانا. دونك هذه هي الاكسبرسيون اللي غادا تخرج لنا في ليكزيرسيس الاول. دونك غادي ندوزو للحاله الثانيه.